وش دقيقة. تفضل شيخ الكاولي. ابو علوش. تقول اخاف من عندك اني؟ مو تخاف مني. اوقف اوقف دقيقة دقيقة دقيقة. تفضل عمي. اوقف اوقف. انت اللصم مو عبالك مباشر، اللصم بالشيخ اللصم. تفضل شيخ الكاولي. اقول لك يا ابو علوش. انت لا تغلط علي، هو لا تغلط علي. خوش تو لا انا مو حسبالك شيخ الكاولي، ترى انا جيت. ابو علوش. بالشيخ كعب كل خرا ونطم. تفضل شيخ الكاولي. ابو علوش. انا راح احترمك، راح احترمك لان راح يهينك هو مو انا. ابو علوش. يلا خليه. انت ليش ما تخلينا نفض المشكلة بيني وبينك؟ ها؟ ها؟ شنو؟ ها؟ شنو مشكلته؟ مشكلتك؟ مال تنزل علي ابو علوش، تنزل علي مقاطع، ها؟ ترى ما تقدر. وعلى الفرقة. ترى ما تقدر لي. بالله بربك. والله. يعني تتحدانا مو؟ ابو علوش اتحداك، اتحداك واتحدى اكبر منك. هي بعد. بس لا تقرب الكاميرا على وجهك. انت تريد تطش مو؟ اي اريد. لا ما اطش، انا ما اريد. وين يطش بصيته؟ انا ما اريد اطش، ما اطش. انا صيتك واصل ما يخالف ما يخالف. ابو علوش ابو علوش عين عين. صيتك واصل لمريد وراجع، الا اقول لك. عين. ايه انت اللصم مسكت وياك مش قاعد. انت مو تقول دير بالك تغلط علي. انا ولا كان اقول لك انا ما طول وين الظلم. والديك انا. كل خرا شوف شيخ الكاولي. بابا ابو علوش. انت شو شيخ الكاولي؟ شوف شيخ الكاولي. بعلي بن ابي طالب. ايه بعلي بن ابي طالب. ايه اذا انت مدفوع عليه مو ايه او في البيك وتعال على اليوتيوب انا اصرخك تصرخ. يا نعنا على روح ابوك بهاليوم هذا خرب. عليك يا وعليك وعلى امك يا نقص يا عار. شوف الكلب حابك خرس هاك عرك شيخ طايح حظه. اي على والديك ابن النار. اتنايت وين؟ هاي اتفق على راس ابوك. عليك يا ندل. ابو علوش ابو علوش ابو علوش ليش ما تصالحون؟ ابو علوش ليش ما تصالحون؟ ابو علوش.